مرحبا بكم اعزائي التلاميذ في اخر فيديو ديال التلخيص ديال الموجات. بعد ما شفنا الفيديو الاول الثاني، دابا غادي نشوفوا الفيديو الثالث اللي كيخص الموجات الضوئيه ولا لي زوند لومينوز. من بعد ان شاء الله غادي نعمل لكم ريزومي شامل الشيمي حتى هو على حسب الاطار المرجعي، وترقبوا اليوم بالليل لا فيديو 3 في الماط. دونك كيف ما شفنا في الفيديوهات السابقه في لي زوند بان لي زوند كاين جوج انواع ديال الموجات. كاين لي زوند ميكانيك بروغريسيف، شفنا لي زوند ميكانيك بروغريسيف في الفيديو الاول، وزدنا عليهم لي زوند ميكانيك بروغريسيف بيريوديك، هضرنا على بيريود اكسيتيرا. ودابا غادي نشوفوا لي زوند لومينوز اللي قلنا بان الموجات الضوئيه ولا لي زوند هما عباره عن سون دي زوند الكترومغنيتيك ترانسفيرسال. يعني خصنا نعرفوا بان الموجات الضوئيه قبل ما نبداو غادي كنت ديجا قلت لكم هي عباره عن موجات مستعرضه. علاش مستعرضه؟ لان قلنا الانتشار ديال الموجات الضوئيه هو عباره عن انتشار ديال المجال المغناطيسي والمجال الكهربائي كيكونوا متعامدين مع بعضياتهم ومتعامدين في نفس الوقت على المنحى ديال الانتشار. هذا علاش كنقولوا لي زوند لومينوز، يعني الموجات الضوئيه كنقولوا موجات مستعرضه. واكثر من هذا، واهم حاجه قلنا ان نيسيسيت با ان ميليو دو بروباغاسيون، يعني ما كيحتاجوش واحد الوسط مادي للانتشار بحال الموجات الميكانيكيه. دونك بداو على بركه الله. اول حاجه كنهضروا فيها لي زوند لومينوز هي الطبيعه ديالهم. خصنا نعرفوا بان الطبيعه ديال الضوء او الموجات الضوئيه هي طبيعه موجيه ولا سي ان اسبي اوندولاتوار. كيفاش كنعرفوا؟ الا طرحوا عليكم في كيو سي ام كيفاش كنعرفوا هاد لاسبي اوندولاتوار ديال لا لوميير؟ كنعرفوه بلا ديفراكسيون ولا ظاهره الحيود. يعني لا ديفراكسيون لا لوميير كتعطينا لاسبي اوندولاتوار ولا الطبيعه الموجيه ديال الضوء. ولكن السؤال اللي كيتطرح وجاوبنا عليه في الفيديو السابق هي شنو هي دائره الحيود. قلنا شنو هي دائره الحيود هنا في الموجات الضوئيه. نورمالمون انا ملي كنضرب واحد اللازير في واحد الشق اللي العرض ديالو واحد الفونت اللي لا لارجور ديالها خصني نورمالمون شنو ولي لوجيكمون الا ما كانش دائره الحيود فين غادي نشوف الضوء؟ غادي نشوف لا لوميير، غادي نشوف غير في المنحى المستقيم، يعني غير فين كاين لا فونت. مي نورمالمون انا كنشوف الضوء حتى هنايا في لي زيكستريميتي، ولا فونت انا عندي هنايا نورمالمون خصني انا نشوف في الاكران، خصني نشوف غير في الوسط الضوء اولا الضوء. ولكن كنشوف حتى هنا كنشوف دي طاش د لوميير. دونك هنايا كنقول بان كاين فينومين دو ديفراكسيون. دونك هنا كنهضروا على الطبيعه الموجيه للضوء، بما ان حتى الموجات لي زوند ميكانيك بروغريسيف واللي كيتسموا الموجات الميكانيكيه المتواليه هما كتوقع لهم ديفراكسيون. ملي جينا لا لوميير وجبرنا حتى هما كتوقع لهم ديفراكسيون، يعني قلنا لهم حتى هادوما سو سون عندهم كيد اسبي اوندولاتوار ولا طبيعه موجيه، يعني بحال الموجات الميكانيكيه. دونك هنايا لي غولاسيون. اول حاجه قبل ما ندوز لي غولاسيون خصكم تعرفوا بان في لي زوند لومينوز شفتوا دو ديفراكسيون بالفونت دو لارجور هنايا، وشفتوا الفونت سيركولير هي اللي غادي نشوفوها ابري. دونك لي غولاسيون اللي كاينه في الفونت دو لارجور دونك هي تيتا هي لونغل بين لا فونت وكتشوف بها يعني لا طاش كامله. يعني لاحظتم هنايا دونك هادي عندي واحد لونغ لومينوز هنا كتنتصر، عندي واحد لا فونت دونك تيتا هي من ليكستريميتي الفوق سوبيريور ليكستريميتي انفيريور ديال لا طاش سونطرال. هاد لا طاش سونطرال هي اللي فيها كيكون شده الاضاءه كتكون كبيره. هادي الا طرحوا عليكم في الكي سي ام شده الاضاءه في لاطاش سونطرال كتكون كبر من هاد لي طاش هادو اخرين لي زوطر اللي كيكونوا في لي زيكستريميتي. دونك من هنا لهنا تيتا، دونك هادي تيتا سور 2. دونك العلاقه الاولى ديال تيتا كنعرفوا بان تيتا كتساوي لوندا طول الموجه ديال هاد اللازير مقسوم على ولا لا لارجور ديال لا فونت عرض الشق. تيتا الثانيه تيتا كتساوي لاندا ال سور جوج دي. دونك هنا كنستنتجوا بان تيتا كنعملوا كتساوي تيتا لاندا سور تيغالا ال سور جوج دي. هاد العلاقه الاولى منين جبناها هنا انتبهوا مزيان، يقدروا يعطيوها لكم في الكونكور، يعطيوكم الغراف تيتا اون راديون اون فونكسيون ديال 1 على اون مليمتر موان 1، كيعطيكم الشكل بحال هيدا وكيقول لك جبد شحال كتساوي لا لونغور دوند. كنعرفوا بان هادي دونك لاندا غادي تكون بما ان العلاقه بين تيتا و 1 سور اي هادي، دونك تيتا كتساوي لاندا مضروبه في 1 سور دونك هاد لاندا هي المعامل الموجه ديال هاد المنحنى، والمعامل الموجه ديال المنحنى هو الطونجون ديال هاد لونغل الفا ديريكتومون. دونك لاندا تيغال الطونجونت الفا كتساوي دلتا تيتا سور ديت 1 سور وغادي تحدد المعامل الموجه ودي ديتيرميني لاندا ديريكتومون. دونك تيتا غادي تخليها بالراديان وهنا هاد المليمتر، دونك هنا غادي تخرج لك لاندا
غادي تخرج لك بالمليمتر. دونك داكشي اللي كيخرج لك بالوحده ديال 1 sur a، غتخرج لك بالمليمتر. العلاقه الثانيه جبناها بالطونجونت، خدمنا كنعرفوا ديال تيتا سور 2. دونك طونجونت ديال تيتا سور 2 كيساوي نصف طول البقعه المركزيه هو اي سور 2 مقسوم على دي. دي هي المسافه بين الحاجز والشاشه، يعني اونتر هاد لوبستاكل و ليكرون. دابا غادي نمشيو نشوفوا في الفونت سيركولير اش كيوقع دو ديامتر ا، يعني انا كنبقى نهضر على القطر ديالها ا، كنضرب لازير عاوتاني في واحد الفونت دو سيركولير كنلاحظ عاوتاني بقعه مركزيه ولكن هنا دائريه. يعني يقدروا يسولوكم في كيو سي ام كيفاش كتكون البقعه المركزيه اللي كتبان لي في الشاشه في الحاله ديال فونت سيركولير، كتكون حتى هي دي طاش سيركولير كوم سا. وهذا العرض للبقعه المركزيه كيكون الديامتر ديالها هو ال، والعلاقه ديال تيتا هي علاقه بوحده كتبين اكسبيريمونطال داكشي بالتجربه. تيتا كتساوي 1.22 في لاندا سور ا. لاندا هي طول الموجه و ا هو عرض الشق. صافي دابا نشوفوا دي ريمارك امبورطونط اللي كيطيحوا في كيو سي ام. اول حاجه لو فينومين دو ديفراكسيون اي اوبسيرفي كو سي. فوقاش كنشوفوا الديفراكسيون اولا ظاهره الحيود الا كانت عندي انا شق عرض الشق ا اصغر او تساوي 100 لاندا 100 لاندا اكبر او تساوي 10 لاندا في كيو سي ام. ولكن دابا نورمالمون هادي راه فيها شحال من تساؤلات وشحال فيها شحال من اشكال. كاين دي بروف اللي زعما كيقول لك لا هاد القضيه كاع ما كاينه، اون بو با كونتيفيي باش تقول لي انه راها 100 لاندا ولا 10 لاندا. مي نورمالمون لي بروف ديالكم في لي كور يعني كيف ما قلت لكم كاين خلاف في هاد القضيه ديال محصوره بين 10 لاندا و 100 لاندا. وتقدروا تاكدوا تدخلوا لجوجل وتقلبوا على لي كونديسيون ديال ديفراكسيون بور لي زوند لومينوز وغادي تجبروا يعني القيل والقال على هاد القضيه. ولكن بما ان لي بروف ديالكم قراوكم هاد العلاقه دونك هذه العلاقه اللي غادي نخدموا بها في الكور وهي اللي غادي تسلككم في الكونكور. صافي دونك هنايا نرجعوا للكونكور اللي خرجتو اخر فيديو في الفيزيك. كان عطانا في وجده قالنا سيغما خصها تكون ا اللي هو عرض الشق كبر قطعا من 10 لاندا باش تكون ديفراكسيون. دابا كاين اللي كيقول لك هذه راه صحيحه، ولكن اصاحبي راه ماشي صحيحه. راه هنايا عندك البورن اول حاجه ماشي اكبر من 10 لاندا، اكبر او تساوي، ولكن عنده واحد لا ليميت ماشي كبيره وصافي راه حدها 10 لاندا. دونك خصك تزيد هنايا 10 لاندا. يعني فوقاش تكون هادشي صحيح راه خصها تكون ب 10 لاندا و 100 لاندا. صافي باش نكونوا متفاهمين على هاد القضيه. دابا غادي ندوزو البارتي اللي موراها. Le phénomène de diffraction est d'autant plus marqué que la dimension de l'ouverture est plus petite par rapport à lambda. إلا لاحظتوا في نفس الكونكور جا وقلنا بأنه كيكون ظاهرة الحيود كتكون واضحة أكثر كلما كانت ا اكبر من دي. هو دي عطانا لا ديستانس بين لوبستاكل وليكرون، ولكن الاصح كان خصو يعطينا العلاقه يعني بين لاندا و ا. قالوا لنا سيدي بانه كل ما كانت ديمونسيون دو ليفيرتو يعني ا صغيره بارابور لاندا كل ما كنشوفوا ظاهره الحيود واضحه. كيفاش ظاهره الحيود واضحه؟ يعني ديك هاد لاطاش هادي ال كتجبرها كبيره وباينه. باش كتكون كبيره دونك طيطا خصها تكون كبيره. باش كتكون طيطا كبيره هي من العلاقه طيطا كبيره خصها تكون ا صغيره بارابور لاندا. صافي دونك هنايا شنو غادي نستنتجوا؟ بانه الديفراكسيون ملي كتكون ا كتساوي دي لاندا غادي تكون واضحه من في الحاله ملي كتكون ا كتساوي 100 لاندا. دابا غادي ندوزو بما ان غادي نشوفوا معايا هاد ليكزامبل. دابا تخيلوا معايا دابا في لي زوند لومينوز عندي واحد لا لوميير روج باللازر كدوز لي في الهواء وغادي نضربها في واحد سطح الماء. دونك هنا الميليو الثاني هذا الميليو الاول الهواء اللي عنده واحد لانديس ان ان اللي كيساوي 1 وهنايا واحد الميليو جوج ديال الماء اللي كيساوي باغ اكزومبل نعملو 1.40. صافي هنايا هاد اللازر شنو حنا قرينا في لي زوند ميكانيك. لي زوند ميكانيك مثلا كنا كنقراوهم كينتشروا في وسط واحد مثلا توت لون ديال واحد لاكورد يعني في واحد طول الحبل. يعني ديك الموجه الميكانيكيه كتنتشر ليا في داك الحبل ولف في الوسط الماء. ما كناش كنبدلوا الوسط. بار كونطر هنا في لي زوند ليمينوز كندرسوا هاد لي زوند ليمينوز ملي كيعملوا واحد الشونجمون ديال الوسط. يعني كانوا في واحد الوسط اللي عنده هنا الهواء الانديس ديالو ان كيساوي 1 مشاو ليه لوسط اخر اللي هو الماء اللي عنده الانديس ديالو كيساوي 1.4. يعني حنا شنو الاشياء اللي خصنا نعرفوهم في هاد الشونجمون د ميليو؟ اول حاجه اللي نفترض ان هنايا هاد طول الموجه يعني اللون هاد لازر اللي الغوج لوميير غوج عنده واحد طول الموجه لاندا 1 عنده واحد الفريكونس نو وعنده واحد الفيتاس في 1. صافي
حنا عملنا هنا هاد لوندا 1 كتساوي هي طول الموجه في الفراغ، لان لانديس هنايا ديال الهواء كناخدو ابري كيساوي لانديس ديال الفيد هو واحد. دونك حنا كنعملو ابري كتساوي لوندا 0، وهنا ابري الفيتاس ديالو كتساوي سي اللي هي 3 في 10 أس 8 متر بار سكوند. صافي. دابا هنايا باش كنشونجي انا الميليو ديالي، شنو اللي كيتغير وشنو اللي كتبقى ثابت؟ اهم حاجه في لي كيو سي ام باش كيكون واحد الشونجمون دو ميليو دو واحد اللازر اولا واحد لا لوميير مونوكروماتيك بحال هنا اللازر روج، شنو اللي كيتبدل؟ كيتبدلوا لي جوج الحوايج. طول الموجه كتكون لوندا 1 كتولي لي لوندا 2، لا فيتيس كتكون في 1 كتولي لي في 2. دونك ملي كيوقع لي ان شونجمون دو ميليو بالنسبه لواحد لوند لومينوز كيتبدلوا لي جوج ديال الحوايج. اتونسيون دي في كيو سي ام كيتبدل لي لا لونغور دوند وكتبدل لي لا فيتيس ديال بروباغاسيون ديال هاد لوند لومينوز. وشنو الحاجه اللي ما كتبدلش؟ هي لا فريكونس. باش كنهضر انا على الفريكونس هي لا كولور. يعني باش كنقول انا الفريكونس هي كولور، بما ان عندي هنا واحد الفريكون، عندي الكولور هنا اللون احمر، من لا دخل لي هاد لا لوميير دخلت لي للماء بقى اللون ديالها احمر، يعني الفريكونس كاع ما تبدلات. يعني ديما كنربطوا الفريكونس مع اللون، بما ان اللون بقى احمر هنا دونك الفريكونس كاع ما تبدلات. ودائما لا فريكونس ne change jamais d'un milieu à un autre. الفريكونس ما كتبدلش من وسط الى اخر. شكون اللي كيتبدل؟ طول الموجه كتبدل لا فيتيس و اتونسيون. صافي. دونك هنايا الا بغيت، يعني هنا كاينه العلاقه، الا بغيت نديتيرميني لانديس دو ريفراكسيون ديال هاد الميليو الثاني اللي وصلوا الرايون هو ان 2. ان 2 شنو كيساوي لي؟ كيساوي لي الفيتيس اللي كان بها هنايا في الوسط الاول في 1 على في 2. وقلنا هاد في 1 راه هي نسبه في السيليريتي في لو فيد، دونك هي سي على في 2. و دو ميم نقدر نجبد ان 2 كتساوي هي لوندا 1 مقسومه على لوندا 2. وهاد لوندا 1 هي طول الموجه في الفراغ كتساوي لوندا 0 سور لوندا 2، لان طول الموجه في الهواء كتساوي طول الموجه في الفراغ. دونك هنايا هادي امور خصنا نكونوا متفاهمين فيها. دونك هنايا هادشي اللي قلت. دونك عندي لوندا 0 كتساوي سي سور نو. دونك سي في الفراغ يعني سرعه هاد الموجه الضوئيه في الفراغ كيساوي طول الموجه ديال في الفراغ مضروب في نو، والفيتاس ديالها في واحد الميليو دانديس ان، واحد الميليو مثلا الماء اولا الزجاج، الفيتاس كتساوي لوندا في نو. دونك نو كتبقى بحال شنو كيتبدل؟ هاد السي كتولي في ولوندا 0 كتولي لوندا. دونك في الميليو ملي كنقول ميليو شونج يعني لا فيتيس شونج اي لا لونغور دوند شونج. دابا غادي نهضروا على لي لوميير مونوكروماتيك و بوليكروماتيك. اللون الاحادي، الضوء الاحادي اللون والضوء المتعدد اللون. كنقول واحد الضوء مونوكروماتيك احادي اللون اللي كان كومبوزي دون سول رادياسيون. مثلا كنقول لك يعني كيكون فيه واحد الاشعاع بحال لازر، كنقول لك لازر احمر يعني واحد لازر روج يعني فيه غير فريكونس وحده، يعني فيه لون واحد، يعني فيه رادياسيون وحده هي ديال اللون الاحمر. باش كنقول لك اون اوند اولا اون لوميير بوليكروماتيك يعني هاد لا لوميير فيها بزاف ديال الفريكونس لداخل، يعني فيها بزاف ديال الاشعاعات، فيها بليزيور رادياسيون. المثال ديالنا هو الضوء الابيض. الضوء الابيض فيه لداخل بزاف ديال لي فريكونس، وباش كنعرفوه هو باش كندوزو هاد اولا كندوزو هاد لا لوميير بلونش في واحد الوسط مادي، مثلا هو الزجاج اللي كيكون في البريزم. كنلاحظوا تبدد الضوء الابيض، يعني كيبانوا لي بشحال من كولور. وملي كندوزو باغ اكزومبل في لي غوت دو يعني في الماء، مثلا في قطرات الماء ملي كيدوز لا لوميير اللي كتجينا من الشمس يعني هي ضوء ابيض، ملي كدوز لنا في قطرات الماء اللي كاينين في السحاب معلقه في السحاب يعني نحصلوا على قوس قزح. دونك هذه هي لا ديسبيرسيون. دونك هنا كنقولوا لا لوميير بوليكروماتيك كيوقع لا ديسبيرسيون. Il existe une dispersion كيوقع لا ديسبيرسيون. Par contre la lumière monochromatique وحديه اللون با دو ديسبيرسيون، ما كايناش ديسبيرسيون. امبورطون هادشي خصكم تضبطوه ليه، راه هو اللي في الكي سي ام، ضبطوا ليه هاد المسائل هادي. الهدف الاخر كان المسطر عاوتاني في الاطار المرجعي هو كونيتر لي ليميت دي لونغور دون لو فيزيبل دون لو فيد الفيغور. دونك غادي نشوفوا هاد الفيغور هادي خصكم تكونوا حافظينها باركور. يعني كنعرفوا بان سبيكتر دو لا لوميير فيزيبل اللي كيشوف الانسان هي محصوره بين 400 نانومتر و 800 نانومتر. في الكونكور خصك تكون عارف اسيدي بلي الفيولي لونغور دونك ديالو بين 400 و 450، البلو بين 450 500، الفير بين 500 570، الجون بين 570 590، ولورانج بين 590 و 630، ودير اخر واحد هو
لو روج بين 630 و 800. هذه مسائل ضروري خصكم تعرفوها. والدليل هو انه في اخر كونكور في الفيديو رقم 3 خدمت معاكم عطاوكم الفريكونس ديال بروباغاسيون دي لوند، عطاك الفيتاس ديالها وقال لك جبد لي لوندا وعطيني الكولور ديالها. دونك كتجبد لوندا، كتشوف لوندا باغ اكزومبل خرجت لك 510، كتعرف بان 510 كاينه بين 500 و 570، دونك لا كولور ديالها هي لا كولور فيرت. صافي. دابا هنايا عاوتاني خصنا نشوفوا لينيرجي. في واحد الكونكور هذا ديال 2019 راه حاط فيديو انا في الرباط، عطاوهم لينيرجي. كيعطيوك انت كيعطيوك واحد لوند لومينوز الفريكونس ديالها ني، وكيقول لك جبد لينيرجي اكسيتيرا. دونك كتعرف بان لينيرجي ديال واحد الغايون لومينو كيساوي اش لا كونستانت دو بلانك مضروبه، هادي سي اون كونستانت مضروبه في لا فريكونس ديال هاد الغايونمون. الفريكونس الغايونمون كنعوضو بالسي سور لاندا، يعني كنقدر نكتب انا اش فني ولا اش في السي سور لاندا. يعني شنو كنعرف بان لينيرجي ديال لي رايون لومينوز راه انفيرسيمون بريبورسيونيل ا لاندا. يعني ملي كتكون لاندا كبيره لينيرجي كتكون صغيره. دونك هنايا لانفراروج هو عنده لاندا كبيره لينيرجي ديالو كتكون صغيره، ولي زولترا فيولي كتكون لينيرجي ديالهم كبيره بزاف. بان علاش كنقولوا بان الاشعه تحت البنفسجيه فوق البنفسجيه راه اشعه خطيره جدا على الجسم ديال الانسان، لان الانرجي ديالها كبيره وتقدر تسبب ضرر في الجسم ديال الانسان. دونك هذه اروتونير، هذه راه باركور خصكم تحفظوها. الهدف الاخر هو لا فريكونس نو. هذا اللي قلت لكم نو اش كيساوي دائما سي سور لاندا زيرو، كتساوي لا فيتاس سور لاندا دون لوميير مونوكروماتيك نو ديبون با دو ميليو دو بروباغاسيون. يعني ما كتعتمدش على وسط الانتشار، il dépend de la couleur de la lumière donc il change pas lorsqu'on change milieu. يعني نو كتبقى ثابته. يعني باش كنقول لك انا نو il dépend de la couleur، باش كنقول لك انا كولور روج كتعرف بان عنده واحد الفريكونس ديال الغوج معروفه. دونك il ne dépend pas du milieu، يعني الفريكونس كتبقى ثابته. لي ميليو ترونسبارون سون بلوز او موان ديسبيرسيف. هادي عاود كاينه هدف مسطر في اطار مرجعي خصكم تعرفوه بان لي ميليو ترونسبارون سون بلوز او موان ديسبيرسيف. لي ميليو ترونسبارون هنايا دون سي ميليو la célérité des ondes dépend de leur fréquence et dépend également de la fréquence de la radiation. دابا باش كنقول لك انا شنو واحد الوسط الشفاف، لا هنا قالوا لك الاوسطه الشفافه هي اوسطه مبدده. قلنا ان وسط مبدد هو اللي كتكون السرعه ديال الانتشار ديالو في هذا الوسط كيكون كتعلق بالفريكونس ديالو. دابا مزيان قال لك بان جميع الاوسطه الشفافه سون بلوز او موان ديسبيرسيف. شنو هما الاوسطه الشفافه اللي كنعرفوا الهواء ماشي الهواء عفوا، الهواء ليس بوسط شفاف، هو وسط شفاف ولكن ليس مبدد. الاوسطه الشفافه المبدده هي بحال الماء، يعني الزجاج صافي في البريزم. دونك هذه اوسطه متبدده. دونك يعني لا سيليريتي او السرعه ديال هاد الموجات كتعلق بالفريكونس ديالو صافي. بار كونتر والدليل هنايا هو في البريزم. راك عقلتوا معايا بلا شفنا في البريزم راه ملي كنضرب انا واحد لا لوميير بلونش كنضربها في البريزم اللي هذا من الزجاج، راه قلنا لا لوميير بلونش هي بوليكروماتيك فيها بزاف ديال الاشعاعات، كل واحد عنده نيو ديالو الفريكونس ديالو. راه ملي كيوصل هنايا كل واحد كياخذ واحد الفيتاس مختلفه، وهنا كنلاحظ ديفياسيون كل رايون كيديفيا، والفيولي كيديفيا اكثر من الغوج. دونك هنايا هذا كيتسمى وسط مبدد لان بكل بساطه لا فيتاس تعلقات بنو، يعني كل واحد عنده فريكونس خدا واحد لا فيتاس محدده. ويعني باش كنقول انا لا سيليريتي ديبون لا فريكونس، بما ان عندي انا اصلا لا فيتاس راه ليي مع لانديس دو ريفراكسيون، يعني ان ديبون ايغالمون دو لا فريكونس. يعني هنايا بالنسبه لهاد الفير راه ما عندوش واحد لانديس دو ريفراكسيون كونستون، راه بما انه ميليو ديسبيرسيف غيجي الغوج غادي يكون عنده واحد ان ديال الغوج، واحد لانديس ريفراكسيون الغوج، غادي يجي الفيولي غيكون عنده واحد لانديس الفيولي. هادشي علاش كنلاحظوا بان كاينه واحد ديفياسيون بين الفيولي والغوج. يعني هنايا اكزامبل بور لو فير ولا الزجاج، عندي لانديس دو ريفراكسيون معامل انكسار بالنسبه للون الاحمر كيساوي 1.51، وبالنسبه للون الاورانج يعني البرتقالي 1.51 5، وبالنسبه للفيولي هو 1.52. يعني dans un milieu dispersif جوج الحاجات كيتبدلوا، لا فيتاس ديال هاد لوند و ثاني حاجه هي لانديس دو ريفراكسيون، لان لا فيتاس دو لوند هي اصلا متعلقه بلانديس دو ريفراكسيون. دابا الكونكلوزيون اللي غادي نستخلصوها من هنا، ان ميليو ايدي نون ديسبيرسيف يعني الوسط غير مبدد لورسكو لا سيليريتي اي ان، يعني السرعه ديال هاد الموجه و
اللي كدوز فيه او ان لانديس دو ريفراكسيون نو ديبون با دو لور فريكونس، لا تتعلق بتردد هذه الموجات. ليكزامبل هو لو فيد اولا لير. الفيد دوز فيه اي فريكونس اولا الهواء غادي يدوز اي فريكونس، يعني ما يوقعش تبدد. والدليل هو انه اللون الابيض، هذا اللون الابيض باش كيدوز في الهواء لير ما كيوقعلوش شي تبدد، كيبقى داكشي مجموع حتى كيدوز لي في لير. والفي كل واحد كياخذ واحد الفيتاس مختلفه، كل واحد كيكون عنده واحد الانديس دو ريفراكسيون مختلفه، وكل واحد كيتشتت. اما هنايا كلهم عندهم انديس دو ريفراكسيون كيساوي واحد صافي. يعني واحد يعني سي سور في كتساوي واحد، يعني لا فيتاس ديال بروباغاسيون ديال هاد لي زوند في لير كتساوي حتى هي سي بحالها بحال لو في. كاين ثلاثه ديال لي زوبجيكتيف اخرين مسطرين في هذا الاطار المارشي. قال لك بروبوزي لو شيما دان مونتاج اكسبيريمونطال، يعني واحد التبيانه تجريبيه خصك تقدر تقترحها بيرميتون لو ميتر اون ايفيدونس، يعني انها تبين الفينومين دو ديفراكسيون دي زوند لومينوز، يعني تبين خصك تقترح واحد التجربه، تكون قادر انك تقترح تجربه اللي كتبيني لا ديفراكسيون. دونك هي هادي تو سامبلومون غتقول لهم خصك لازير، واحد لا لوميير مونوكروماتيك كتخرج لنا هاد لازير، واحد لوبستاكل فون دو لارجور وكتقول لهم واحد ليكران. تو سامبلومون هادشي اللي خاص، ماشي شي حاجه كبيره بزاف. كاينه كونيتر اي اكسبلواتي لا ريلاسيون تيتا تيغال لامدا سور ا اي كونيتر لونيتي اي لا سيغنيفيكاسيون ديال تيتا ولامدا. تيتا كتستيغال لامدا سور ا، يعني خصك تكون عاقل وعارف وقادر انك تجبد لامدا من هاد الكراف هذا صافي. دونك لا ديرنيير اوبجي، يعني لا ديرنيير تيري هي كانت exploiter des mesures expérimentales pour vérifier la relation θ égale à lambda sur a. يعني هادشي عاوتاني expérimental، هو هذا ديال expérimental. عندك واحد لا فالور دو ا كتعطيك θ، دو ا θ وكتجبد لامدا من هاد الكراف. دونك هادي هي الغولاسيون ديالك. دابا البريزم، كاين شحال من سؤال كيقول لي واش البريزم داخل في الكونكور ولا لا. الجواب هو صراحه شوف دابا داك اللي كاينين، داك الاهداف اللي كاينين في الاطار المرجعي راه الا قريتو مزيان قبل ما تدخل في ديك الاهداف راه كاين كيقول لك هذا هو لو مينيموم روكي بوغ لو كانديدا، يعني نتينا كمترشح هادشي المينيموم اللي خاص يكون عندك. دونك حنايا باش نيفيتيو هاد القضيه واش هادي مينيموم ولا كلشي، بريزم ما فيهش بزاف، فيه 4 رولاسيون غادي نعرفوهم دابا، ومريضنا ما عنده باس والانسان يمشي مطمئن باش الا جاه هاد البريزم ما يوقعلوش شي بيرتورباسيون ويكمل الامتحان ديالو مزيان. دونك اسيدي اول حاجه خصك تعرف هو يعني لا لوا ديفراكسيون ديال ديكارت. ديكارت كيقول لي ملي كيكون عندي واحد الرايون لومينوز هنايا مونوكروماتيك باغ اكزومبل لوميير روج كدوز لي غتنتقل لي واحد وسط ان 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 دو، مثلا هنا الهواء وهنا الماء صافي. دونك هنا كتوقع لي واحد لا دي ريفراكسيون. هنايا باش كنشوف انا كيفاش كنخدم هاد لوند لومينوز غادي تضرب لي في هاد البوين هذا، دائما كنعمل لا نورمال على هاد البوين، وهنايا كنعمل اي دائما من هاد لا نورمال هاد الرايون هادي هي اي. دونك اي ديالي هادي هي لونغ دانسيدونس، لا لونغ زاويه الورود. دونك هاد زاويه الورود كتخرج بواحد الزاويه كتسمى اللي هي الزاويه ديال الخروج ار. دونك كتخرج لي بواحد الزاويه. وشكون تلاحظوا بما ان دائما معايا الا كانت ان 1 صغيره من ان 2، لان هنا كنعرفوا ان 1 كتساوي 1 وديال الماء كتساوي 1.4 تقريبا. دونك هنايا بما ان ان 1 راها صغيره من ان 2، يعني ار فوالا ان 1 راها ان 1 صغيره من ان 2، دونك ديريكتومون خصها تكون ار صغيره من اي باش تكون هاد المتساويه متحققه. دونك هنا بما ان اي ها هي كبيره شويه باينه، هاد ار خصك تصغر يدك شويه، خصها تصغر. دونك هذا البروميي لوا ديكارت هو الاول فورمول ديال بريزم خصك تكون عارفها، هي ان 1 سينوس اي كتيغال ان 2 سينوس ار. دابا حنا ناخذوا هنايا واحد المثال ديال واحد لوند لومينوز، هنايا لازير روج مونوكروماتيك. غادي تدخل اول حاجه خصك تعمل بيربونديكولير صافي، بيربونديكولير على البريزم. كتجي كتعمل هنايا اي دائما بيربونديكولير للرايون، فوالا هو الرايون اي. دابا خصك ار قلنا هنايا لانديس عندي واحد، وهذا 1.33 ديال لو فيغ بريزم. دونك ملي كندوز انا من واحد الميليو لانديس ديالو صغير لواحد الميليو لانديس ديالو كبير، الزاويه ديالي كتصغر. قلنا باش تحقق المتساويه يعني كتصغر يدك شويه بارابور على لا نورمال وما كتبعدش بزاف من لا نورمال صافي. دونك ما غاديش نبعدو بزاف من لا نورمال وغادي نعملو بحال هكا فوالا. دونك هادي غادي تكون هي ار غادي تكون صغيره. دونك غادي نمشي نكمل
وغادي تنعكس لي على الوجه اخر ديال المنشور. يعني في هذا البوان هادي غادي نعمل عاوتاني لا نورمال، ها هي لا نورمال ديالي فوالا. دونك هادي ار وهادي غادي نسميها اي بريم. اي بريم دائما لا نورمال وكنطلع هادي اي بريم فوالا. دابا خصني ار بريم الزاويه اللي غتخرج بها من بعد، بما ان هنايا كندوز من واحد الميليو اللي لانديس ديالو كبير لواحد لانديس هنايا، بما انه الهواء صغير دونك الزاويه غادي تكبر في هذه الحاله. دونك غادي نكبر يدي شويه وغادي تخرج لي لا لوميير روج، غادي تخرج بحال هذه الحاله. دونك ها لا لوميير روج كتخرج بواحد لانسيدونس ديال الزاويه ديال ار. يعني هنا كيف ما لاحظتوا معايا لوند بولي هاد مونوكروماتيك يعني ديال لازر روج راه ما كيوقعلاش ديسبيرسيون. يعني هنا باش كتخرج بلون احمر، ما كيوقعش بزاف لي غايون بحال الا كانت بوليكروماتيك اللي كتوقع لها ديسبيرسيون. بحال الا كان عندنا ضوء ابيض هنا ملي غادي يخرجوا لي بزاف ديال لي سبيكتر، وهنا غادي يكون لو روج والفيولي غادي يكون بلو ديفيي على لو روج صافي. دونك هنايا لي 4 فورميل دو بريزم خصنا نكونوا عارفينو. عندك ان 1 سينوس ديال اي كتساوي ان 2 في سينوس ار باينه، ان 2 في سينوس ار بريم هادي ار بريم تيغال ان 1 سينوس اي بريم مزيان. وعندك ا هي لونغ دو بريزم ولا لونغ دو بريزم ا زاويه المنشور كتساوي ار زائد ار بريم، ها هي ار زائد ار بريم صافي باش نكونوا القضيه واضحه. عفوا هنا راه غلطت، هذه هي ار بريم، هذه هي ار بريم وهذه هي اي بريم صافي. دونك هذه هي اي بريم وهذه ار بريم. دونك هنايا ا كتساوي لي ار زائد ار بريم، و دي لي ديفياسيون كتساوي لي اي زائد اي بريم ناقص لونغ ديال بريزم ا. وبهذا كنكونوا سالينا الريزومي ديال لي زوند، والى فيديو قادم ان شاء الله.